بكل صراحة ما فهمتش le shopping تاعك. شفنا بزاف قطع بصح الموديلات والالوان ما يتناسقوش مع بعضهم، تلفت لي ما عرفتش واش ديتي au final. هي وما على بالهاش واش دات، رفدت كلش. راح دير لكم 4 défilé ات في ال runway تاعها، قالها الوقت والدراهم تكملهم للاخر. المهم راهي وصلت للصباط وربي معاك يا مول المحل، راح تعاني في السومه من الاخر. Pour les cavalières marron، انا je vois pas واش راح ديري بيهم. من فضلك est-ce que كاين من هذو les modèles في ال 39؟ Marron noir. ايه. Les Santiago, alors là. C'était 39. اليوم تهبلكم صراحة. مع من حتلبسيهم هادو تاني؟ صراحة الحقيقة ما تعرفوهاش معاها، شوفوا واستناو المفاجآت. اذا ديتي les bottes marron ديري bien في بالك que ما حتجي مع حتى tenue، صح ما حاش يجي صح صح. Changement de style رقم 85، تموتوا ما تعرفوش الحقيقة. En ce moment هنا راني نشوف فيك la reine des cow-boys ماشي la reine des shopping. Je sais pas لا تجي مع واش خيرت ولا لا، mais j'aime bien. Voilà, la deuxième paire 39 noir. هي حبيبة تحب هاد style. Les cavalières noires avec هذيك la broche dorée من القدام، j'ai trop aimé. مازالكم تسقسيو، اصبروا كي تلحق تشوفوا شي يكون tailleur تاع الصح. Des bottes en daim كحوله لا علاقة كامل مع le thème chicon tailleur. Mais à condition avec une jupe. J'espère ماشي مع un pantalon كي حتلبسي les cavalières. نقدر نلبسو avec des pantalons. Ça se porte avec، تلبسي مع كلش. اه، même مع une jupe ولا une robe شوية قصيرة. و les jupes انا ما شفتهمش كامل à part هذيك la jupe noire ما عجبتنيش. شحال بقى لي من وقت؟ بقى لك 45 دقيقة. يلا صراح الحال راح. Donc راني حاسه بلي مانيش كامل خايفة خاطر مازال لي 45 دقيقة par rapport واش كنت نتوقع، donc راني في الطريق الصحيحة. صراحة à part les cavalières noires اللي فيهم la broche dorée، الاخرين كاع ما قنعونيش، غير اختك منهم. Les deux modèles, que ce soit les bottes marron ou les bottes noires, les زوج chic. Donc les deux validés. شحال نعطي لخويا؟ انا نقول لك 15 minutes، ساعدتك وتهليت فيك bien. سوبر. هكذا باش تعرفي تولي عندي. ان شاء الله يعطيك الصحة. بصحتك. تفضل. ميرسي. يعطيك الصحة، شكرا، بسلامة، merci beaucoup. صحة. سلامة. En fait هذا واش بقى لي، نروح نديرو بهم la mise en beauté. 200,000 و 40 minutes، ان شاء الله دير لك حاجة شابه. يادا واش حتلبس؟ حرت حرت، حيرتني، اني حيره، اني خايفة واني فرحانة en même temps.